الدرس اليوم أيها الأصدقاء عبارة عن نوافذ موجودة في برنامج الإكسل، نافذة خاصة بعملية النسخ أو لصق الملفات. لنلاحظ ما تحتوي هذه النوافذ. والنافذة رقم 269 خاصة بتنسيق الجداول، تنسيقات جاهزة، يعرض لدينا نافذة خاصة بالتنسيقات. أما 259 إنها نافذة خاصة بإدراج كائن، إن كان وورد أو ملف صوتي أو صورة. أما 256 هو عبارة عن إدراج نافذة التحكم بحجم شاشة العرض. أما الرقم 229 إنها نافذة خاصة بالأنماط، نمط الموجود فيه الخلايا الإكسل. أما النافذة 212 إنها خاصة أيضا بالأنماط، وهي تعرض لدينا نوع الأنماط مشابهة تماما للنافذة السابقة. أما 203 إنها تعرض لدينا نافذة خاصة بالجروب، مجموعة الأسطر ومجموعة الأعمدة لكي نتحكم فيها. أما 199 هي نافذة خاصة بالجروب للتحرير، يعرض لدينا هذا الملف الإكسل ما هي الملفات المتشابهة لكي يتم الدمج مع بعضها. أما آخر نافذة لدرس اليوم 198 إنها نافذة الاستهداف، أي أننا نريد أن نضع قيمة ونريد الناتج أن تكون بقيمة معينة، وبذلك يعرض لدينا هذه النافذة ما يتم تغييره لكي نحصل على ما نطلبه. لدينا جدول نعرضه في كل درس من هذه الدروس، وهو يحتوي على كل الأرقام وكل الرموز أو البرمجة الخاصة للنوافذ لكي تتحكم فيها. أما الصفحة الثانية أيضا إنها برمجيات، تعرض لدينا الرقم والاسم الخاص بالنوافذ التي نتحكم بها من خلال الإكسل. أما الأسطر البرمجية التي تنفذ تم شرحها في الدروس السابقة. إن هذا الدرس هو المهم، هذا السطر هو المهم، لأنه من خلال قيمة I يأخذ الرقم الذي تحتويه النافذة. إذا أردنا البرمجة نرى النافذة الأولى أنها تعطي لدينا أين سوف يتم نقل أو نسخ الملف، ورقة الإكسل. والنافذة التالية إنها التنسيقات الجاهزة الموجودة للجداول، وأيضا يوجد تنسيقات جاهزة للجداول. أما هنا فنختار كائن، إن كانت صورة أو كان وورد أو كان ملف نصي أو ملف صوتي. هنا نستطيع أن نتحكم بحجم الورقة، ورقة العمل أيضا نستطيع أن نتحكم فيها من هنا. النافذة التالية هي الأنماط، تقول أننا نحتوي على العام ويحتوي على الخط الفلاني والبوند الفلاني. النافذة التالية أيضا برقم مغاير لكنها تعرض نفس النافذة السابقة. النافذة التالية هي عبارة عن مجموعة، نستطيع أن نصنع مجموعة أسطر أو مجموعة أعمدة. وهنا يعرض لدينا ملفات الإكسل مشابهة لكي نستطيع أن نصنعها مجموعة. وانتهينا. يوجد لدينا هذه النافذة التي هي 198 على G66 لم يتم عرضها. هذه هي G66، إننا هي عملية استهداف. إذا أردنا أن نأخذ هذه الخلية لتظهر هذه القيمة يجب أن نغير هذه الخانة. شكرا لمتابعتكم، نلتقي غدا إن شاء الله في درس جديد خاص بالنوافذ الذي يحتوي على عدة دروس، تقريبا
5 دروس باقي لنا لننتهي من برمجة كل نوافذ الخاصة بالإكسل. شكرا لمتابعتكم.